تسوق وننزل تحت على الشارع. لك بضل بالبيت محبوس، ما بفرجي خلقتي للعالم. مفتخر كياميش انه معوق. عمو ليك عم تحكي معي؟ الله يسامحك يا عمو. الله لا يسامحك. ايمتى نخلص منكم ما بعرف. الله يسامحك بس يا عمو. من وسواس حيرني في هوايا نعشقك الناس. شو عم تسوي انت؟ ليش عم تتمسخر على الاولاد؟ لا دخلك انا اتمسخر عليه. بضحك معك لانه انا ما لا تخاف الله يعملك مثله. روح من وجهي روح انقلع يلا. وسواس حيرني في هوايا. ليه ترباي؟